خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب جاءتنا في خيمتها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعل ما نقوله في هذه الليلة حجة لنا لا حجة علينا. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم باليمن والمسرات. خيمة جميلة في أجواء أجمل، مع أهل وأحباب يأسرونك بكرمهم وطيب لفظهم، فشكر الله للجميع. شكرا للقائمين على هذه الخيمة، شكرا لمكتب أبها الدعوي، شكرا لكل المتطوعين في هذا المكان الجميل، شكرا أيضا للإخوة الحضور من الرجال والنساء على اقتطاع وقت ثمين في هذه الإجازة الصيفية لكي نلتقي هنا فنتحادث مع بعض ونتشاور ونتجاذب، وأيضا أطراف الحديث في أمور تهمنا في شأننا الشخصي وكذلك الأسري والمجتمعي، وعلى مستوى دولتنا أيضا، وعلى مستوى أمتنا التي ننتمي إليها. أيها الإخوة الكرام، كان تائها وفجأة وجد شخصا في الطريق، قال له: أريد أن أذهب، كيف أصل؟ فقال له ذلك الشخص: إلى أين تريد الذهاب؟ قال: لا أدري. قال: إذن كل الطرق سوف توصلك، أي سوف توصلك إلى الضياع. ففي الحقيقة الذي ليس له هدف ولا مكان يريد أن يصل إليه، فإنه في آخر المطاف سيصل إلى ما لا نهاية، سيصل إلى الضياع، سيصل إلى مكان لا يمكن أن يكون هو المكان اللائق به. أيها الإخوة، نحن في هذه الأزمنة أحوج ما نكون إلى بوصلة أكثر منا حاجة إلى ساعة. إننا قبل أن نبدأ في إدارتنا لأوقاتنا، لحياتنا، لتخطيطنا لذواتنا، ينبغي أن نحدد وجهتنا. هذه الوجهة هي مدار حديثنا في هذه الليلة، من خلال 5 قضايا تربوية تشربتها أجيالنا السابقة، ابتداء من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، عاشوا معها، نقلوها لمن هم تحتهم من تلاميذهم والأمم التي ينتقلون إليها. ولهذا كنا مضرب المثل في التاريخ على مر العصور، بسبب أن هذه ال5 القضايا كانت واضحة تمام الوضوح، وبمقدار وضوحها أيها الإخوة الليلة في أذهاننا نحن كآباء، كذلك الأخوات كأمهات، والمربين والمربيات والمعلمين والمعلمات، وكل شخص في هذه الحياة، بمقدار وضوح هذه القضايا ال5، ثم العيش بها في هذه الحياة، ثم بعد ذلك نقلها إلى من هم تحتهم، سوف نعيش بإذن الله تعالى تلك الحالة الجميلة الرائعة التي رسمها رسول الله صلى الله عليه وسلم لأمته، وعاشها أصحابه من بعده حينما تفرقوا في هذا العالم فرسموا صورة جميلة للإسلام والمسلمين. أيها الإخوة الكرام، قبل أن ندخل في هذه القضايا ال5، دعوني أطوف بكم قليلا في عالمنا الجميل. عندما كانت الأمة تعي هذه القضايا ال5 وتعيشها في حياتها، دعوني أطوف معكم على المسلمين عبر القرون إلى وقت قريب، كيف كان حالهم وكيف كان واقعهم، كيف أثرت هذه القضايا الكبرى في حياتهم، فصنعت منهم شخصيات غير عادية، وصنعت منهم أيضا صنعت بهم مجتمعات غير عادية. تأملوا في ذلك المجتمع الذي كان يعيش في تلك الفترة. المسلمون هم أصحاب فكرة الجامعات المتنوعة التخصصات. نقل العرب صناعة الورق إلى أوروبا من خلال تعلمهم لها من الصين. ليس في تاريخ البشرية تكريم للمرأة مثل ما حصل في الحضارة الإسلامية، وكتب التراجم حافلة بالنساء العالمات العابدات المحتشمات. وكان الرجال يشدون الرحال إلى أخذ العلم عن النساء، واللاتي كن يسمون بأميرات العلم، في حين كان غير المسلمين يحتقرون فيه المرأة. المسلمون
هم الأمة الوحيدة التي ظهر فيهم علم المعاجم اللغوية التي حفظت اللسان العربي من أثر العجمة، مرورا ابتداء من الخليل بن أحمد، مرورا بأبي عبيد القاسم بن سلام في كتابه الغريب، ثم الزمخشري في أساس البلاغة، ثم الفيومي في المصباح المنير، ثم ابن منظور في لسان العرب، وهكذا. المسلمون هم أول أمة كما يقول روزنثال المستشرق الألماني، يقول: ولم تعرف أمة قبل أمة الإسلام ألفوا علم الطبقات. ثم انظروا إلى أثرنا أيها الإخوة في الترجمة. علم الترجمة نما وازدهر عند المسلمين، فأول مترجم اشتهر في صدر الإسلام هو زيد بن ثابت، الذي أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم بتعلم اللغة السريانية، فتعلمها في فترة وجيزة، ثم بدأت بعد ذلك الترجمة في حالة عجيبة، مرورا بالدولة الأموية ثم العباسية ثم بقية الدول إلى زماننا الحاضر. أما المسلمون أيها الإخوة، عندما نتحدث عن العلوم الأخرى وهي العلوم الطبيعية من الرياضيات والكيمياء والفيزياء والجيولوجيا وغيرها، فتأملوا واقعنا يوم كانت الأمة تعي مثل هذه القضايا. كان للمسلمين إسهامات بالغة الأهمية في علم الحساب، فعلم الجبر والهندسة وحساب المثلثات هو علم إسلامي خالص، ومن الكتب التي كانت مرجعا رئيسا في مختلف جامعات العالم المقالات في علم الحساب لابن البناء المراكشي، وكتاب مفتاح الحساب لغياث الدين. وأخذ الأوروبيون من العرب الصفر والأعداد ولم يكونوا يعرفونها من قبل، وممن نبغ في هذا العلم محمد الخوارزمي صاحب الخوارزميات المشهورة، وله كتابا سماه الجبر والمقابلة. ولم يعرف الغرب معنى الحد المعلوم والمجهول وفكرة الأس واللوغاريتمات والمعادلات إلا من كتاب الخوارزمي، وقد عرفوه بعد 300 سنة من تدريسه في مدارس العالم الإسلامي. بل خذوا هذه الطرفة العجيبة، من أقدم الجامعات في أوروبا هي جامعة أكسفورد، وهي مشهورة إلى اليوم ودرس فيها كبار ساسة العالم في هذه الأزمنة. أكسفورد أيها الإخوة الذي أسسها هم مجموعة من الطلاب انتقلوا من قرطبة إلى الغرب وبنوا هذه الجامعة وأسسوها، وكانت اللغة الرسمية والوحيدة للتدريس في جامعة أكسفورد الموجودة اليوم في بريطانيا هي اللغة العربية لا غير. ثم تحولت بعد ذلك علم الهيئة أي علم الفلك، انطلق به المسلمون في آفاق جديدة، وتفرعت منه عدة علوم لم يعرفها إلا هم، كعلم منازل القمر وعلم الجغرافيا ومسالك البلدان والأمصار ومواسم السنة وغيرها، وصنعوا الاسترلاب وتفننوا فيه مع الحرص على بقية التقاويم المنوعة. اليوم يذهب الطلاب إلى شتى بقاع الأرض، إلى اليابان واستراليا ونيوزيلندا وبريطانيا وأمريكا وغيرها من البلدان ليتعلموا فن أو علم الهندسة. هل نحن المسلمين كان غائبا عنا هذا العلم؟ كان يسمى علم الهندسة الميكانيكية علم الحيل، ويسمى بعلم الميكانيكا، وهو من أدق الدراسات التكنولوجية. وقد بدأ العلماء المسلمون في التأليف في الهندسة الميكانيكية في عام 259، وكان أول كتاب ألف هو كتاب لمحمد بن موسى بن شاكر، وهذا الرجل قام بقياس مساحة الأرض بطلب من المأمون، وكتابه المذكور ذكر فيه 100 تركيب ميكانيكي مفصلة تفصيلا دقيقا، وهو ما يسمى اليوم بالهندسة الميكانيكية. وقد اخترعوا من هذا العلم وهو علم الهندسة الميكانيكية علم إنباط المياه، وعلم جر الأثقال، وعلم صناعة الساعات. أما الطب وما أدراك ما الطب، واليوم الناس يأخذون الزمالات في أماكن كثيرة في العالم، فالزمالة البريطانية والكندية والأمريكية وغيرها. انظروا ما الذي كان يحصل في بلاد المسلمين في قضية الطب. علم الطب أيها الإخوة اعتنى به المسلمون أيما اعتناء، فبنوا المستشفيات للعلاج والتعليم، ووضعوا قواعد عملية أخلاقية لمهنة الطب، وبدأوا في صنع الأدوية سواء المفردة أو المركبة كالمراهم والزيوت. وألف سهل بن حكيم في المتوفى سنة 255 كتابا في صناعة الأدوية سماه إبدال الأدوية المفردة والمركبة. وألف داود بن أبي البيان دستور الأدوية المركبة. ثم وضعوا بعد ذلك حسبة أي مجموعة من المحتسبين على الأطباء ليروا مدى انطباق شروط الطبيب على هذا الإنسان. ومن المخطوطات الأصلية القديمة في علم الطب المحفوظة اليوم في المتحف الوطني الطبي في الولايات المتحدة مخطوطة لابن النفيس المتوفى سنة 687 مكتشف الدورة الدموية،
فهو صاحب كتاب موجز القانون الذي درس لقرون في أوروبا، درس لقرون في أوروبا. ومن أشهر الأطباء كما تعلمون الرازي المتوفى سنة 321، وقد ألف كتابا سماه الحاوي، وهو كتاب ضخم. بل عندما ترى المستشفيات كيف كانت، من الأشياء العجيبة أيها الإخوة التي ذكرها أسامة بن منقذ في كتابه المشهور الاعتبار، عندما وصف المستوصفات في تلك الأزمنة. متى بدأوا أصلا في بناء المستشفيات؟ اسمعوا إلى هذه الحكاية الجميلة العجيبة لتاريخنا الإسلامي. بدأوا في بناء المستشفيات في القرن الأول، وتحديدا أول مستشفى بني في العالم الإسلامي عام 88 في عهد الوليد بن عبد الملك الأموي بدمشق. وكان المستشفى عبارة عن قاعة للمحاضرات وصيدلية يسمونها الشراب خانة وخزانة كتب، ويحضر القصاص. لاحظوا القصاص، هؤلاء القصاص مهمتهم ماذا؟ إدخال السرور على المرضى، فيمرون على المرضى في داخل في أماكن تنويمهم، ثم يحكون لهم القصص ترفيها لهم. وبنيت مستشفيات خاصة بالعميان وأصحاب الأمراض المزمنة، ويقوم السلطان بنفسه بتفقد أحوالهم كل يوم اثنين وخميس، ويجرون الأرزاق على كل محتاج. اسمعوا هذه العجيبة، كان المريض إذا خرج من المستشفى وكان فقيرا فإنه يجرى عليه مال، ويستمر هذا المال عليه حتى يغتني. وكانوا يجعلون يوم الجمعة في مساجد الجمعة طبيب وخادم وخزانة للأدوية تحسبا لحصول أي شيء لأحد الحاضرين في صلاة الجمعة. ولهم شروط دقيقة في اختيار رئيس الأطباء، ولهم امتحان خاص بالطبيب ابتدأه الخليفة المقتدر بالله العباسي. وكان الطبيب المشهور سنان بن ثابت بن قرة ممن يمتحن الأطباء. أما المدارس، وما أدراك ما المدارس، فقد بدأ المسلمون في بناء المدارس في مراحل مبكرة، وكانت مجانية. وفي العالم الإسلامي في القرن الخامس تحديدا بنيت أكبر مدارس آنذاك، وتسمى المدارس النظامية، والتي أسسها الوزير نظام الملك. وكانت هذه المدارس أيها الإخوة تعلم العلوم الدينية والدنيوية، وتوفر المكتبات العامة العامرة، وتشجع عملية البحث والتأليف والنشر، وتقوم بترجمة الكتب. وكان للطلاب مكافآت تشجيعية لكل طالب. وكان الطالب المميز آنذاك يطلق عليه كما يطلق الآن على طلابنا بعض الطلاب المميزين، يقال له طالب ماذا؟ موهوب. أما في تلك الفترة فكان يسمى الطالب المميز شقردي، وهي كلمة متداولة بين الناس، لكنها كلمة قديمة، وكان يطلقها التابعون على الطلاب المميزين يسمى شقردي. وكان هناك وظيفة تسمى المعيد، وأخرى المفيد، ولهم رواتب خاصة. وكان المدرسون في تلك المدارس من أهل الكفاءة والدراية والسمت الحسن والعلم الوافر والشهرة، ولا يسمح بتصدر الشخص للتدريس ما لم يوثقه العلماء أو النقيب. والنقيب هو ممثل المعلمين الذي يطالب بحقوقهم ويحل خلافاتهم. ولهذا على مر العصور إذا رأيت حضارة ابحث عن معلم مميز. واليوم يا إخوة الكرام من يقرأ منكم تجربة كوريا الجنوبية تحديدا، التي اليوم في أيديكم جوالات سامسونج، وعلى رؤوسنا مكيفات LG وغيرها، هي من تلك الدولة. لكن تلك الدولة أيها الإخوة شعار المعلم فيها: المعلم المميز هو الذي يخرج طلابا أفضل منه، هو الذي يخرج طلابا أفضل منه، ليس الذي يسكتهم أو يمنعهم من الحديث وغير ذلك. إننا عندما نريد أن ننهض بأي مجتمع من المجتمعات فإن البداية الحقيقية هي المدرسة. عندما ينشأ أولئك الأطفال الصغار من مراحل مبكرة على حب العلم، على حب النظام، على حب الأخلاق، على قيم عالية جدا موجودة في ديننا، فقد تحتاج إلى أمرين: إلى شخص يتمثل هذه الأشياء ويعيشها صباح مساء، وليس شخصا يتكلم بها دون أن يعيشها في واقع حياته. وهذا أكثر ما يرهق الطلاب اليوم، حينما يرون أشياء جميلة ورائعة موجودة في الكتب لكنها لا تمارس. ثم الأمر الثاني قوة علمية في هذا الشخص، لأنه كلما كان قويا علميا كلما استطاع أن ينقل هذا العلم إلى الآخرين. بل يا أيها الإخوة كانت هناك عناية فائقة بتعليم الأطفال أساسيات القراءة والكتابة. وتأمل في تاريخ المسلمين تجد أن بدايات أي حركة مجتمعية نهضة للأمة للمجتمع تبدأ من العناية بالأطفال. اذهب إلى المجتمع الياباني،
اذهب إلى المجتمع الأمريكي، انظر مثلا من الدول العشر في التعليم هولندا، انظر لعنايتهم بالأطفال الصغار من مراحل مبكرة، من سن الخامسة، من سن الرابعة. يبدأ الطالب في دخول المدارس في هولندا من سن الرابعة ويدرس سنتين. لكن هذا الطفل أيها الإخوة كان قد أعد بطريقة صحيحة في المنزل. كيف؟ لأنه قد أعدت أمه أيضا بطريقة سليمة. اليوم أيها الإخوة لدينا مدارس مثلا تسمى أو جامعات تسمى جامعات الهواء في أمريكا، عفوا في اليابان، وهذه الجامعات تعتني فقط بقضية واحدة لا غير، وهي بناء الأمهات تربويا وتعليميا حتى يستطيعوا تدريس أولادهم. حصلت في اليابان قضية خطيرة جدا، وهي أن المناهج تغيرت، فاضطر الأمهات، بل عجز الأمهات لأنهم هم من يتولون التدريس للأبناء، عجزوا عن فهم المناهج الجديدة، فعملوا جامعات سميت جامعات الهواء، وهي مترجمة اليوم في كتاب باللغة العربية. هذه الجامعات أيها الإخوة درس فيها 3000 عضو هيئة تدريس لبناء الأمهات فقط حتى يستطيعوا إتقان المناهج الجديدة. مواكبة، اعتناء بالأطفال. جوكو، مدارس جوكو في الصين تعتني بالأطفال الصغار أيضا من مراحل مبكرة. إذا أردت أن تعرف مستقبل أمة فانظر ماذا يفعل أطفالها. عندما ترى أطفال اليوم يستسلم الأب والأم أمام ضغط ذلك الطفل أو أمام ضغط المجتمع أو أبناء خالته وعمته وعمه وخاله في شراء جوالات يصطحبها صباح مساء فتدمره صحيا وأخلاقيا وغير ذلك، ينبغي أن يكون للأب أيها الإخوة دور كبير وممارسة تربوية صحيحة، وكذلك الأم. أما الاستسلام لضغط المجتمع فلا شك أن هذا سيدمرنا على المدى البعيد، لأن هذا لن ينتهي، وكل يوم ستزداد هذه الضغوطات علينا ما لم نكن أكثر جدية وحزما. احزم مع أولادك وكن رجلا فعلا لا يضغط عليك ذلك المجتمع، مع حزم مع مرونة أيضا يمكن أن نعطيهم في أوقات معينة في أزمنة معينة. أما أن تكون هذه الأشياء بمجرد أن يخرج هذا الطفل إلى هذه الحياة يبدأ الدخول في هذه العوالم، فإن هذا مضر به بشكل كبير. يا أيها الإخوة، كان الأطفال يعتنون بحفظ كتاب الله ويقولون يوم الحذاقة أو أي يوم ختم القرآن لذلك الطفل. وكانت هناك مدارس تسمى بكتاب السبيل، يكون التعليم فيها بالمجان لأبناء المحتاجين والفقراء وكذلك الأيتام. أما الشيء العجيب أيها الإخوة، وقبل قليل ونحن قادمون إلى هذا المخيم المبارك كان أحد الإخوة يقول نتمنى أن نقرأ في الطريق 10 محلات مكتبة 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 مكتبة، فلم نجد. وجدنا مطعم شوكولاتة مقبلات إلى غير ذلك فقط للأكل. المكتبات علامة تحضر في المسلمين. استمعوا ما هو واقع المكتبات آنذاك. كانت المكتبات هواء يتنفسه الناس آنذاك. أنشئت المكتبات الكبيرة، ومن أولها مكتبة بيت الحكمة، وفيها عدة أقسام: الكتب والترجمة والبحث والتأليف والمرصد الفلكي والنسخ والتجليد. وبلغت كتب فقط مكتبة واحدة في بغداد 2,000,000 مجلد. وتنوعت المكتبات، من المكتبات الخاصة في البيوت والمكتبات التجارية في الأسواق والعامة في طول وعرض البلدان الإسلامية. وكانت المكتبات في مصر والأندلس والشام والعراق، وكانت المكتبات العامة مفتوحة لعامة الناس تدعمها الأوقاف الإسلامية. وكانت المكتبات، لاحظ هذا النص نقلته لك بنصه، خلية يجلس فيها القراء وأصحاب النحو واللغة والأطباء. بل كانت الفتاة في الأندلس مهرها كتاب المزني للشافعي. كان مهر الفتاة في الأندلس كتابا، وتأخذ هذا الكتاب معها في هودجها وعتادها الذي أخذته من بيت والدها وتنتقل به إلى بيت الزوجية. كانت مهورهم كتبا أيها الإخوة. وكان هذا الكتاب، كتاب المزني في فقه الشافعي رحمة الله على الجميع، هو مهر الفتيات في الأندلس. أي أمة هذه الأمة! بل يا أخي الكريم، أوروبا في تلك الفترة كانت غارقة في الجهل، لا يوجد فيها إلا مكتبة واحدة فيها كم كتاب؟ استمع إلى هذه المعلومة العجيبة. في مكتبة الحكم بن عبد الرحمن الناصر المتوفى سنة 366، يعني قبل 1000 سنة، كان في مكتبته 400,000 كتاب. قال الذهبي عنه: لقد جمع من الكتب ما لم يجمعه أحد من الملوك قبله ولا بعده.
وكان في نفس الوقت أيها الإخوة، في نفس الوقت في أوروبا بكاملها 30,000 كتاب فقط. أوروبا، ومعظم هذه الكتب هي مجرد نسخ مكررة من الإنجيل أو شروح له. أما الخبازون، حتى تروا فعلا نحن لم نصل إلى مرحلة فقط في الجانب العلمي، لا، حتى في الخبز أيها الإخوة كانت المخابز لها نظام معين. فالمخبز يؤتى بالخباز وينظر هل في يده شعر أم لا، حتى لا ينتقل هذا الشعر إلى بطون الناس. ثم ينظرون إلى نسبة الزعفران الذي يضعه في داخل ذلك الخبز. ثم إذا كان في الصيف يأتون بشخص مستأجر معه، ماذا يفعل؟ مذبة يذب الحشرات حتى لا تقع في داخل ذلك الخبز. أما المدخنة فانظر إلى مواصفاتها بشكل عجيب. وأسامة بن منقذ رحمه الله لما ذكر المستوصفات في تلك الفترة ماذا قال؟ قال: وكان يجري بجوار غرف المرضى أنهارا، وفي داخل المستشفيات كل أنواع الفواكه. هذا الواقع لم يكن خيالا، كان حقيقة رصده قوم عاشوا في تلك الفترة. الذين كتبوا هذه الحضارة لم يأتوا بعد 50 سنة أو 100 سنة يتناقلون مجموعة من الأوراق ثم بعد ذلك يبثونها، لا، هؤلاء الناس عاشوا تلك المرحلة، عرفوا معنى الحضارة، عرفوا معنى الإسلام الحقيقي، وأنه ليس إسلاما دروشة أو إسلام عنف أو إيذاء للآخرين، لا، هو إسلام يكون فيه هذا الإنسان خليفة في هذه الأرض، خليفة أيها الإخوة فيبني هذا الكون ويحرص على نشر هذا الإسلام في شتى بقاع الأرض، خليفة يكون نافعا إيجابيا، يكون مضيفا لهذه الحياة، لا أن يكون عالة عليها. نحن الليلة أيها الإخوة في محاولة بإذن الله تعالى لاستلهام شيء من تلك العناصر التي بنى عليها أولئك القوم حياتهم وبنوا عليها أيضا حضارتهم رحمهم الله. وقبل أن ندخل في هذه الخمس القضايا التي سأذكرها لكم على وجه السرعة، لعل بعضكم يقول: ما المراد بالحضارة؟ أليس اليوم يوجد حضارة في الغرب؟ نعم، هناك حضارة لكنها ناقصة. لماذا؟ لأن الحضارة لها 3 أسس، وليست هذه الأسس موجودة إلا في دين الإسلام، إلا في بلاد المسلمين، ولذلك هم المؤهلون الوحيدون في هذا الكون لأن يستلموا زمام الحضارة والتحضر. الحضارة أيها الإخوة تبنى على 3 أشياء، أما أولها فالعقيدة، الدين الصحيح السوي، أما الأمر الثاني فهو الأخلاق، وأما الثالث فهو العلم، ويدخل فيه التقنية والوسائل المعاصرة الموجودة اليوم. الغرب اليوم يملك علما وتقنية لكنه لا يملك عقيدة صحيحة ولا أخلاقا صحيحة. هي أخلاق نعم، لكنها بمجرد انطفاء الكاميرات أو أن تغرق المدينة بالظلام انظر إلى عدد السرقات الموجودة فيها، بينما تجد في بلاد المسلمين لا يحصل ولا شيء من هذا الأمر. الحضارة عندما نتكلم عنها فهي التقدم الروحي والمادي للأفراد والمجتمعات على حد سواء. عندما نقول روحي فنرد به الإيمان والأخلاق، وعندما نريد ماديا أي جانب ذوقي جمالي وجانب علمي وكذلك جانب تقني. خصائص أيها الإخوة هذه الأمة التي نحن ننتمي إليها خصائص مهمة جدا ينبغي أن ينتبه لها الإنسان ويستلمها أيضا في ذاته. نحن عندما نتحدث عن بناء الأمة وبناء مجتمعنا أيضا فإننا ينبغي أن نحرص على هذه الخصائص التي تميز أمة الإسلام عن بقية الأمم. أما أول هذه الخصائص فهي الربانية، فمصدر هذه الأمة الوحي الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، وحي لا يتناقض مع عقل الإنسان ولا فطرته. يقال هذا الكلام وانتبهوا معي يا إخوان الكرام، اليوم ثمة مدارس كثيرة جدا تربوية بدأت من أيام أرسطو أفلاطون، ثم انتقلت بعد ذلك إلى جان جاك روسو وإلى غيرهم من المدارس، حتى وصلت اليوم في العالم الغربي 8 مدارس تربوية. وهذه المدارس بين فترة أخرى تنقض أصولها التي بنت عليها كثير من الكتب والمؤلفات وطرق التربية، بينما نحن المسلمين أصولنا التي بناها النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليوم نحن نستقي منها وكأن الكتاب والسنة نزل في هذه الساعة. هذا مصدر قوة للأمة، أن المصدر الذي يعتمدون عليه هو مصدر معصوم منسجم انسجاما كليا مع مفردات الحياة. أيضا هذا الدين أيها الإخوة أو هذه من خصائص هذه الأمة أن الشمول والتكامل، فهو دين شامل في جميع جوانب الحياة، يشمل الإنسان ويشمل الكون ويشمل الحياة. لقيت مرة أحد الإخوة الذين أسلموا للتو في هولندا، فقلت له: أي شيء أسرك في هذا الدين؟ قال: التوحيد.
أنتم تعبدون إلها واحدا بينما أنا داخلي مفرق مشتت، أسئلة كثيرة حائرة في أذهانهم. نحن أيها الإخوة، نحن المسلمين لدينا الإجابة على كل أسئلة العالم بلا استثناء. وفي عام 2011 أنشأت الأمم المتحدة من خلال المنظمة الدولية للشباب تقريرا عن واقع الشباب في العالم ككل وكيفية علاجه، وكانوا في هذا التقرير يقولون أن العلاج صعب ولا يمكن، بينما نحن في ديننا هذا العلاج متوافر، لكن أين من يأخذه؟ من خصائص أتباع هذه الأمة أيها الإخوة الفاعلية والإيجابية. فالمسلم لا يعرف العجز والكسل ولا يعرف الفوضى أيها الإخوة، بل حريص على نفع نفسه ونفع غيره. ما الذي دمرنا اليوم نحن كمسلمين حتى على مستوانا الشخصي أيها الإخوة؟ لدينا مرضان خطيران جدا، إذا لم ننتبه لهما فسنظل في مكاننا ندور في حلقة مفرغة. هذان المرضان هما الفوضى والكسل. لدينا فوضى عارمة في حياتنا، ليست لدينا وجهة واضحة. يتخرج الشاب من الجامعة لا يدري أين يذهب، لا يعرف أي تخصص يمكن أن يدخل فيه، ما هو التخصص المناسب له. يدخل الشاب في المرحلة الثانوية في تخبط، وفي الجامعة في تخبط آخر. يعيش الإنسان بلا هدف، ولذلك يتخرج من الجامعة وهو شاب ضعيف غير مؤهل لنيل كثير من الشهادات أو الوظائف التي تنتظره. الفوضى أيها الإخوة علاجها التخطيط، البناء الشخصي الصحيح. وعندما تخطط فأنت تدير ماذا؟ تدير أهدافك، وتدير أيضا التنفيذ لديك وكيف تعمل، وتدير كذلك علاقاتك، وتدير كذلك قلبك الذي في داخلك. الفوضى. أما الأمر الثاني فهو الكسل. ما الذي منع المسلمين اليوم من إنجازات كبيرة؟ يا أيها الأحبة، شخص واحد النووي رحمه الله يموت عمره 40 سنة، لكن ماذا خلف من التراث؟ ما الذي خلفه من العلم؟ والسبب هو ماذا؟ أنه لم يكن كسولا في أول عمره وحياته. يقول الحافظ ابن حجر رحمه الله تعالى في ترجمة ابن الهائم المصري: وأنا أتمنى من الشباب الذين أعمارهم ما بين 16 إلى 18 أن ينتبهوا لهذا الكلام. يقول الحافظ ابن حجر: محمد بن الهائم المصري كان إماما في الفقه والعربية والحديث، حسن الصوت بالقرآن، دمث الأخلاق، وكان يصلي بنا في شهر رمضان. ذهبت أنا وإياه لقراءة متن للشافعية على أحد مشايخنا في الشام. خرج لنفسه، يعني جمع كتبا من مشايخه، الأحاديث التي رواها عن مشايخه، وخرج كتبا لغيره أيضا، جمع كتب غيره من المشايخ وغيرهم. ثم قال الحافظ ابن حجر بعد هذه السيرة العطرة: حافظ القرآن ويصلي بهم في التراويح ودمث الأخلاق ويطلب العلم مع الحافظ ابن حجر وله مؤلفات، ويقول عنه الحافظ ابن حجر كان إماما في الفقه والعربية والحديث. ثم قال الحافظ ابن حجر في آخر المطاف: عوضه الله الجنة، مات وهو ابن 18 سنة. 18 سنة ويكون إماما في الفقه والعربية والحديث والنحو ويصلي بالناس في التراويح. أين نحن أيها الإخوة من هؤلاء؟ ما السبب؟ هل أولئك مخلوقات مختلفة من كوكب آخر؟ لا، الشمس التي كانت تشرق عليهم تشرق علينا اليوم، القمر الذي كان يمر علينا اليوم، القرآن الذي كان بين يدي ابن الهائم المصري هو بين أيدينا اليوم، بين يدي شبابنا. لكن القضية أيها الإخوة هي قضية ماذا؟ عمل، قضية بناء من وقت مبكر. يقول الحافظ الذهبي في ترجمة أبو اليمن زيد بن الحسن الكندي قال: وقد تهيأ له ما لم يتهيأ لأحد قبله، حفظ القرآن وهو ابن 10 سنين بالروايات العشر. ابن 10 سنين بالروايات العشر. الشيخ حافظ الحكمي رحمة الله عليه يحدثني أحد زملائه، أحد طلابه مات رحمه الله، الشيخ علي أبو زيد الحازمي، يقول: الشيخ حفظ القرآن في 30 يوما، يذهب يرعى بالغنم في الصباح، يحفظ جزء ويصلي بهم في صلاة التراويح 30 ليلة. والناس اليوم يحفظون يدخلون مدارس التحفيظ 6 سنوات ابتدائي و3 سنوات متوسط، 9 سنوات، ثم 3 سنوات مراجعة في الثانوي، ثم تقول له: لو سمحت الآية رقم 20 من سورة يونس أكمل لو سمحت. تذهب معه في سورة هود أو النحل أو غيرها، والله نحتاج إلى مراجعة. هذا الواقع أيها الإخوة مؤلم، هذا ضياع للأعمار. يحفظ الإنسان ثم يضيع حفظه ثم يرجع بعد ذلك ويراجع. أي عمر أصلا سيسعفك لأن تبدأ من جديد فتحفظ؟
وقد تيسر لك هذا في أول الأمر. يا إخوتي الكرام، نحن بحاجة إلى أن نطلق حربا كبيرة على الكسل. الكسل هو الذي ضيعنا. إجازة صيفية 90 يوما يمكنك أن تقرأ فيها كتبا كثيرة، أن تحضر دورات كثيرة، أن تتعلم فنا كاملا يدر عليك من الأموال ما الله به عليم. واليوم الناس تستيقظ إلى قرابة صلاة الفجر، ثم بعد ذلك ينامون إلى قرابة الظهر أو العصر. كيف يمكن لهؤلاء أن يبنوا مجتمعا؟ أنا جزء من هذا المجتمع أيها الإخوة، وأتألم كما تتألمون أيضا، ولدي أبناء كما لديكم أبناء، لكن ينبغي ألا نقف مستسلمين. الواقع هذا ينبغي أن نبادر لتصحيحه. الاستسلام لهذا الواقع بحجة عدم وجود مراكز صيفية أو مخيمات تربوية أو نحو ذلك هذا غير صحيح. يمكن أن نعمل أشياء في داخل منازلنا. اقترحت مرة مخيما صيفيا داخل المنزل، فقام به أحد الشباب في تبوك، وكان مخيما ناجحا على جميع أفراد الأسرة. ما الذي يمنعنا اليوم أن نجعل لنا هدفا واحدا فقط في الإجازة الصيفية، وهو أن نعظم رسول الله صلى الله عليه وسلم في نفوس أولادنا؟ هل هناك أحد من أبنائنا يتخرج من المرحلة المتوسطة أو الثانوية وقد أتم أو مر على سيرة النبي صلى الله عليه وسلم بالكامل؟ ما الذي يمنعني ويمنعك أن يكون في داخل مكتباتنا، في داخل بيوتنا، كتابا بعنوان 365 يوما مع خاتم الأنبياء صلى الله عليه وسلم؟ هذا كتاب متوافر موجود بقيمة وجبة غداء أو إفطار في المنزل ب70 ريالا فقط. تشتري هذا الكتاب ثم تبدأ في العيش مع أولادك مع النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا انتهيت منه دلفت إلى الكتاب الآخر 365 يوما مع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، بإخراج جميل ورائق ورائع وبأسلوب أيضا يناسب هذه المرحلة العمرية. ما الذي يمنع أن تجعل برنامجا في داخل بيتك لأولادك سواء في القراءة أو دورة؟ لماذا لا يكون لأبنائك دورة أسبوعية على الأقل تعلمهم؟ خذ دورة مثلا علوم رجال، خذ دورة في فن التعامل مع الآخرين سواء في المجالس أو في غيرها، أو في التعامل مع الناس في الخارج. خذ دورة في فن إدارة الوقت، في إدارة التخطيط، في طلب العلم، في غيرها من الأشياء. لماذا نقف مستسلمين؟ حتى متى؟ حتى متى أيها الإخوة؟ نحن في بلد معطاء فيه 64% من سكانه شباب. نحن أمام عدد ضخم جدا من الشباب الموجودين في هذا البلد. من الذي سيعمل لهم؟ هل ننتظر أيها الإخوة أحدا يوجهنا ويدفعنا من الخلف؟ لا لا. هذه الحضارة التي رأيتها قبل قليل كان وراءها أناس بادروا، أناسا رفعوا راية الهمة والعمل وتركوا الكسل. يا شباب، يا شباب، النوم لم يصنع عالما يوما ما. يا شباب، النوم لم يصنع يوما ما مخترعا. يا شباب، النوم لن يجعلك موظفا في وظيفة مرموقة براتب عالي. لقد جعل الله سنة في هذا الكون، من يعمل يحصد، من يعمل حسنا يجد حسنا. كان أبو مسلم الخراساني لا يستطيع النوم في الليل وعمره 10 سنوات، فتأتي أمه وهو يضرب برأسه في الجدار فتقول له: ما لك يا أماه؟ ما الذي أصابك؟ قال: يا أماه، همة تنطح الجبال. 10 سنوات. تصور لو وجدت الآن واحد يضرب برأسه في الجدار فتسأله: ما لك يا بني؟ قال: المودم ما فيه نت، انتهى الإنترنت في جوالي. صحيح؟ تتعطل حياة بعض الشباب بسبب عدم فتحه للمقاطع. هل تعلم بأن ما تفتحه من مقاطع يمكن أن تؤجلها إلى ما شاء الله وتبني نفسك فيها بشكل صحيح؟ هل تعلم بأن قراءة نصف ساعة يوميا في علم واحد فقط تصبح بعد 3 سنوات متخصص فيه وصاحب خبرة عالية فيه؟ ما الذي يمنعنا أيها الإخوة؟ إنها الفوضى والكسل. لا ندري أين البوصلة، وإذا علمنا أين البوصلة توقفنا في مكاننا دون أن تتحرك. العالم اليوم يحترم الأقوياء. إذا كنت قويا على مستوى أسرتك، على مستوى مجتمعك، سيحترمك الناس وسيقدرك الناس. أحد الإخوة ذهب إلى قناة فضائية يبحث عن وظيفة لديهم فطردوه، قالوا: لا يوجد لدينا وظائف. ثم بعد ذلك قالوا: إن أردت وظيفة فلدينا وظيفة ب3,000 ريال. فماذا فعل هذا الإنسان؟ ذهب ودفع على نفسه مبالغ طائلة. واليوم أيها الإخوة 3,000 زيد عليها 0 فأصبحت كم؟
30,000 لأنه تعب على نفسه. أما الذين ينتظرون أن أحدا من أقاربهم بواسطته وبمكانته يقدم له عند فلان ونحو ذلك، فهذا الزمان قد قل وندر. وهذه رسالة للشباب: إذا أردتم أن تحترموا وتقدروا ويكون لكم شأن، ابنوا أنفسكم بشكل صحيح، اتعبوا على أنفسكم في السنوات الأولى. والذي يبني بيته على الصخور لا يعبأ بالعواصف. عواصف الحياة كثيرة. اليوم الشاب يتخرج من الجامعة لدينا ويأتي زميله الآخر متخرج من نيوزيلندا أو أستراليا وعنده لغة وعنده ماجستير في نفس التخصص الذي تخرج منه هذا الإنسان. المنافسة عالية جدا. من الذي يستطيع أن يكون قويا في ذلك المكان؟ هو الذي تعب على نفسه. وأقولها لك بكل صراحة: لا تنتظر أحدا يدفعك من الخلف، كل الناس مشغولة بنفسها. أنت الذي تستطيع أن تدفع نفسك إلى الأمام وأن تبذل فعلا جهدا على نفسك ووقتا وعملا ومالا حتى تصل إلى تلك المرحلة. إذن لدينا الفاعلية والإيجابية، لدينا أيها الإخوة أيضا من الأشياء الثبات والتطور. فنحن نستفيد من العالم لكن لا نضحي بمبادئنا وقيمنا وأخلاقنا مطلقا. نحن أمة أيها الإخوة لا نتنازل عن ديننا من أجل أن نتعلم علما من الآخرين أيا كانت دياناتهم، بل نحن نتسيد العالم، نحن سادة العالم. لماذا؟ لأن لدينا مبادئ ثابتة وقيم ولا ننصهر في الآخرين، لا ننصهر في الآخرين. اليوم عندنا أزمة كبيرة جدا على مستوى الشباب، وهي أنهم ينقادون للآخرين، لأن الآخر قوي وقوته عنيفة جدا وناعمة أيضا. ليست قوة أيها الإخوة قوة قوية تدفع الناس بالأذى وبالسلاح ونحو ذلك، لا، هي قوة ناعمة. ولهذا يقول جوزيف ناي في كتابه الحرب الناعمة ماذا قال؟ قال: إن باستطاعتنا تغيير العالم من خلال ماذا؟ سلاحف النينجا والبوكيمون. ماذا فعلت؟ لا أتكلم عن البوكيمون المعاصرة هذه، تكلم عن البوكيمون التي كانت قبل سنوات. ماذا فعلت بالناس؟ هم يعرفون كيف يصنعون أيها الإخوة مجدهم وتاريخهم وعزهم، وإن كان ليس له إلا 200 سنة و30 سنة. نحن نتكئ على 15 قرنا من التراث العظيم. أين جيلنا؟ أين شبابنا ممن يستفيد من هذه الأسماء اللامعة على مر التاريخ ويبنوا شخصية مميزة ورائعة؟ أيها الإخوة، كل هذه تقدمة لما ذكرته لكم، ال5 القضايا الكبرى التي ينبغي لكل أب وأم ومعلم ومعلمة ومرب ومربية وكل مسؤول أيضا أن يحرص على هذه ال5، لأن وضوحها سينشئ لنا مجتمعا قويا بإذن الله تعالى. تأملوها معي على وجه السرعة. أما أولها: من أنا أشبه من أنا، من أتبع، ماذا أفعل، ما قيمة ما أفعله. 5 أمور، وأنا ذكرتها بأسلوب عصري لكنني سأعود إليها الآن إن شاء الله تعالى واحدة تلو الأخرى، ثم نبدأ بإذن الله تعالى بالكلام على كل واحدة منها. من أنا أشبه من أنا، من أتبع، ماذا أفعل، ما قيمة ما أفعله. أما القضية الأولى أيها الإخوة، من أنا، فالمراد بها تحديد الهوية. والمراد بالهوية أيها الإخوة هي مجموعة الخصائص والمميزات العقدية والثقافية والأخلاقية التي تميز مجتمعا عن غيره. المجتمع المسلم قطعا غير المجتمع النصراني، غير المجتمع المجوسي، غير المجتمع البوذي. لماذا؟ لأن كل مجتمع من هذه المجتمعات له خصائصه التي تميزه، ولا يزالون مختلفين. ولذلك خلقهم الله عز وجل، هو الذي خلق هؤلاء وهو الذي يحاسبهم يوم القيامة. لكن هذا واقع موجود. نحن كمسلمين أيها الإخوة بحاجة أن نبني هويتنا اليوم، لأن الحرب اليوم حرب هوية وشنيع جدا، خاصة مع العولمة التي تعني ماذا؟ سيطرة القوي على الضعيف، نشر القوي لثقافته على الضعيف، نشر أفلامه على الضعفاء أيضا. عندما تتكلم مثلا على منظمة الجات التي رفضت فرنسا أن توقع على الجانب الثقافي فيها. لماذا؟ لأنه كان يسمح بدخول أكبر عدد ممكن من أفلام هوليوود إلى داخل فرنسا، فرفضت هذا الأمر. ما معنى هذا؟ معناه بيان أو معناه صناعة كيان مستقل
لا يمكن أبدا أن يتدخل الآخرون فيه. عندما تقوم الدنيا ولا تقعد في باريس، من أجل ماذا؟ من أجل أن مطعما يسمى ماكدونالدز أراد أن يفتح فرعا له بجوار برج إيفل، فقامت الدنيا ولم تقعد. لماذا؟ مطعم وجبات سريعة. لماذا يمتنع هؤلاء من ذكر من بناء أو فتح فرع بجوار برج إيفل؟ إنه ضرب أيها الإخوة. لماذا؟ لعنصر كبير من هويتهم. هذا البرج إنما يعرف الفرنسيون من خلاله، لو جئت بالعالم لم يعرفه الناس، لكن هذا البرج أصبح معلما لهم. ولهذا وجود هذا المطعم بدولة أخرى يهدد هذه الهوية. انظر إلى دقتهم في هذه الأمور. وإذا كانوا دقيقين في هذه الأشياء الظاهرية، ففي غيرها من باب أولى. كلمة واحدة دخلت إلى أحد المناهج الفرنسية ولم تكن كلمة فرنسية، قامت الدنيا ولم تقعد في بلادهم. لماذا أيها الإخوة؟ لأنها تؤثر، وهي كلمة واحدة فقط، تؤثر على اللغة التي يتكلم بها أولئك الأبناء وتتسرب إليهم هذه العبارة. عندما قامت إيرلندا مثلا بالمشاكل بينها وبين بريطانيا، ثم بعد ذلك استطاعت أن تبتعد عن بريطانيا بشكل كبير، من الشخص الذي جعلوه ملكا عليهم؟ هو مدرس لغة عربية، لغة يتقن اللغة الإيرلندية الأساسية، جعلوه ملكا عليهم. ماذا يعني هذا؟ يعني أن قضية اللغة هي قضية عندهم مميزة جدا. عندما نريد أن نبني هوية، كيف نبنيها؟ عندما يقال في مكة بأن هذا صابئ، ما معناه؟ معناه أصبح له شخصية مستقلة. بلال يختلف عن أبي جهل، عبد الله بن مسعود يختلف عن فلان، عن أبي لهب. كيف يرونهم؟ تغيرت أشكالهم؟ لا، قيمهم، أخلاقهم، بنيت فيهم شخصية مختلفة تماما. هذه الشخصية أيها الإخوة تبنى بثلاثة أشياء، واليوم نحن في زماننا نحتاج أن نعتني بهذه الثلاثة أمور بشكل كبير إذا أردنا أن نبني هوية صحيحة. فأول شيء وأهم شيء العقيدة، التوحيد، الدين الإسلامي الحقيقي البعيد عن الإفراط والتفريط. عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم إلى مكة أيها الإخوة وجلس فيها 13 عاما، ماذا فعل؟ ونحن اليوم في زمن فتن، بحاجة إلى أن نستلهم المنهج المكي في إدارة الناس، في إدارة ذواتنا أيضا. المنهج المكي أيها الإخوة عندما تقرأ 86 سورة من 114 سورة تتحدث عن ماذا إخوة الكرام؟ 86 سورة تتحدث عن أي شيء؟ عن ثلاثة أمور كبرى. أولا تعظيم الله من خلال توحيد الربوبية. لماذا؟ لأن توحيد الربوبية متفق عليه بين المسلمين وبين هؤلاء الأشخاص من كفار قريش وغيرهم. أما الأمر الثاني فالاهتمام باليوم الآخر، وخاصة ذكر الجنة والنار. تقول عائشة: أول ما أنزل آيات من الجنة والنار حتى إذا ثاب الناس، يعني رجعت قلوبهم وآبت وأنابت، نزل الحلال والحرام. هذا منهج تربوي في عدم إدخال الناس أحيانا في معالي الأمور دون أن يبدأوا بالتدرج. الأمر الثالث أيها الإخوة والخطير هو ماذا؟ قضية الأخلاق. اعتنى النبي صلى الله عليه وسلم بقضايا الأخلاق، مع أن هناك 360 صنم تحيط بالكعبة، لكنه صلى الله عليه وسلم لم يفرط في هذه القضية المتفق عليها بين جميع الأمم. إخوتي الكرام، جعفر بن أبي طالب عندما وقف عند النجاشي بماذا حادثه؟ بماذا تكلم معه؟ تكلم بقضية عقائدية وهي قضية عيسى عليه السلام عند المسلمين، ثم تحدث عنه عن قضية الأخلاق، فقال: جاءنا محمد ونحن كذا وكذا وكذا، وبدأ يعدد مساوئ الأخلاق، ثم أمرنا بصلة الأرحام والصدق ونحو ذلك. فماذا قال له النجاشي؟ والله إن ما تقوله لا يخرج من مشكاة واحدة مما قاله عيسى عليه السلام. إذن قضية الأخلاق اليوم نحن لدينا أزمة أخلاق عالية جدا في مجتمعات المسلمين. كتابنا يحرم الكذب والناس تكذب، كتابنا يحرم الخيانة والناس ترتشي، كتابنا يحرم أشياء كثيرة والناس تطبق عكسها والأسف الشديد إلا من رحم الله. هذه الأخلاقيات أيها الإخوة تمنع الناس أحيانا من دخول الإسلام. يا أيها الأحبة، لقد دخل المسلمون، أغلب المسلمين اليوم في أندونيسيا وماليزيا وغيرها بماذا؟ من خلال أخلاق المسلمين. واليوم يمتنع كثير من الناس من الدخول في الإسلام بسبب أخلاق المسلمين أيضا، والله المستعان. إحدى الأخوات في النمسا كانت نصرانية وأسلمت، ثم جاءت لأخذ فريضة الحج،
ورأت المسلمين في الحج وكيف ترتيبهم ونحو ذلك، وكيف لما يشرب الإنسان قارورة يرميها، أرادت أن ترتد لولا أن الله عز وجل ثبتها. هذه الأخلاقيات للأسف الشديد عندما لا تكون ممارسة يوميا. ما هو سببها؟ الأمر الثاني الذي آتي به لكم الآن إن شاء الله تعالى، وهو أشبه من أنا. نحن لدينا الحقيقة قضية خطيرة جدا، وهي ضعف في الانتماء. عندنا ضعف في الانتماء، ضعف في الانتماء لمجتمعنا، لأن الذي يحترم مجتمعه يحافظ على مقدراته العامة. الذي يحترم مجتمعه لا يمكن أن يمشي في الطريق وبعد أن ينتهي من إفطاره فيرمي علبة عصيره والأوراق التي كانت مغطى بها السندوتش الذي بين يديه في الطريق. هذا إنسان لا يحب وطنه، لأن هذه الممارسات أيها الإخوة وإن كانت بسيطة جدا لكن البعرة تدل على البعير والأثر يدل على المسير. الأخلاقيات اليومية هذه عندما يعلم عليها الأطفال، انظر ماذا يحصل بعد ذلك من المحافظة على جميع المقدرات العامة. اليوم إخوان الكرام، وهذه من الأشياء العجيبة، قضية الكتابة على الجدران وعلى الزجاج وعلى المحلات وغيرها، بل وصل الأمر في دورات المياه، فتدخل فإذا هناك إلياذة كبيرة ورواية في أبواب دورات المياه. بسبب ماذا؟ بسبب الفراغ. هذا مكان عام الأصل أن يحترم ويقدر. أما أعجب شيء أيها الإخوة، حتى تعرفوا أنه ليس لدى بعض الناس انتماء لبلده، عندما ترى إنسان يدخن في مكان عام، هذا لا يحترم المكان الذي هو فيه ولا يحترم القانون الذي يمنع مثل هذه الأشياء. هذه ممارسات أيها الإخوة تبنى منذ الصغر. عندما يخرج الطفل من بيته وهو في ثالث ابتدائي أو رابع ابتدائي لا يعرف شيء اسمه نظام أو ترتيب في بيته ولا لغرفته، وينتظر هذه الخادمة لتعمل هذا في المنزل، اعلم بأن هذا الإنسان سيظل هذا الخلق متأصل فيه حتى يتخرج من الجامعة، وهذه حياتهم. وادخل عليهم في السكن الجامعي وانظر كيف هي حياتهم، وأوراقهم مرماة ونحو ذلك. انظر للطاولات الموجودة في المدارس كيف هي بيضاء ناصعة لذة للناظرين. اللي يشجع الفريق الفلاني يكتب التشجيع، والكراسي نفس الشيء تشجيع. ما معنى هذا أيها الإخوة؟ معناه أن لدينا مشكلة في قضية التربية التي نبتدئ بها مع أطفالنا الصغار في تحديد الانتماء تحديدا. قد ذكرنا القضية الأولى وهي تحديد الهوية، وقلنا العقيدة، والأمر الثاني اللغة، والأمر الثالث التاريخ. دعوني أسألكم أيها الإخوة سؤالا: متى يتعلم أولادنا تعظيم الله عز وجل؟ متى يعرف الإنسان الإجابة على الأسئلة الثلاثة: من ربك وما دينك ومن نبيك، حتى يدخل المدرسة فيتعلم الأصول الثلاثة أو غيرها من كتب العقيدة؟ أين دور الوالدين في بناء الجانب العقدي والإيماني عند الأبناء؟ قد رسمت برنامجا سميته دور الأسرة في تعظيم الله في نفوس الأبناء، موجود في النت، ساعة كاملة وضعت فيه برنامج عملي للأطفال من سن الطفولة إلى سن 18. كان برنامجا عقائديا. ما الذي تفعله الأم في سن السنة الأولى والثانية والثالثة؟ هنا يقع الخطأ اليوم. نحن لدينا اليوم أيها الإخوة ضعف تربوي جعل بعض الناس لا يدري ماذا يفعل في هذه المرحلة. لهذا إخوان الكرام، الجانب العقدي اليوم، تعظيم الله في نفوس الأبناء، من القضايا الأساسية والرئيسية. أنا أتمنى من خيمة أبها في السنة القادمة أن تكون لدينا خيمة كاملة هناك لتعظيم الله تعالى، من خلال معرض متكامل يستشعر الإنسان في عظمة الله سبحانه وتعالى. عندما يذهب أبو جهل والأخنس بن شريق والأسود كل ليلة بعد صلاة العشاء إلى جوار بيت النبي صلى الله عليه وسلم ليسمعوا كلام الله في تعظيم الله سبحانه وتعالى، ما الذي يدفعهم إليه إلا أنهم يعلموا بأن هذا كلام الله الذي يؤثر في النفوس؟ عندما يذهب جبير بن مطعم لفداء ولده في بدر فيدخل على النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة المغرب وهو يقرأ في آخر سورة الطور: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون قال كاد قلبي أن ينخلع. وفي رواية عند سعيد بن منصور قال: ذلك أول ما وقر في قلبي من الإسلام. عندما نشكو اليوم من أولادنا بأنهم يدخلون على مقاطع اليوتيوب الفاحشة أو يدخلون على حسابات في تويتر والفيسبوك وغيرها من الحسابات، أو يفعلوا أشياء في السنابات والإنستغرام وغيرها من الأشياء، ما السبب أيها الإخوة؟ نحن أخفقنا، شئنا أم أبينا. هذه قضية ينبغي أن نعترف بها وأن نجعل لها علاجات ناجعة وعاجلة أيضا. أخفقنا كثيرا في بناء تعظيم الله في نفوس الأبناء. أين ذلك الابن الذي تقرأ عليه وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو
ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس. أين هذه الآية وأثرها على شبابنا، على أنفسنا نحن أيضا ككبار؟ أين أثر هذا القرآن على أنفسنا أيها الإخوة؟ عندما ضعف التعلق بالله، تعظيم الله سبحانه وتعالى، لم يكن لهذا القرآن أثر في نفوس الناس إلا في لحظات صفاء متفرقة تأتي أحيانا في رمضان أو في بعض الأحوال التي نصاب فيها بصدمة أو غير ذلك. نحن أمام تحدي كبير أيها الآباء. أنا أتكلم هنا وأنا والله يعني أحترق على جيل من الشباب يمكن أن يكون له شأن وأن تكون له قيمة إذا اعتنى بمثل هذه الأمور التي أذكرها في هذه الساعة. اللغة هي الأمر الثاني بعد العقيدة. اللغة ليست حروفا أيها الإخوة عابرة، ليست ألف باء تاء ثاء، لا، هي وعاء يحفظ فيه الإسلام. القرآن نزل بهذه اللغة العظيمة الجليلة التي ينبغي أن نحافظ عليها. هل تصدق أيها الأحبة، هل تصدق هذا الكلام أن في البداية والنهاية لابن كثير قال في حوادث القرن الرابع: أرسل باب النصارى إلى بقية القساوسة: أدركوا أبناءكم فقد تكلموا العربية ولبسوا العمامة. هل تصدق أيها الإخوة أن الناس في أوروبا في أيام الدولة الأندلسية ماذا كانوا يتفاخرون؟ يتفاخر الإنسان منهم إذا جلس في مجلس وكان لسانه عربيا، إذا كان يتحدث العربية، ذلك الأوروبي القادم من اليونان أو من أي دولة من الدول أو المجر أو الدنمارك أو غيرها ويجلس في المجلس وهو يتحدث العربية، فهذا صاحب الشأن. وأولادنا يذهبون شهرين لتعلم اللغة فيعلم الأسرة العربية ولا يتعلمهم اللغة. يذهب الشخص إلى عائلة ويجلس ثم يحفظ له 10 كلمات وغيرها. أحد الإخوة مدير تنفيذي لشركة كبيرة موجودة في بلادنا يقول: تقدم إلينا مجموعة من الإخوة نريد وظيفة ولها راتب عالي جدا. يقول: فجاءنا شاب يحدثني بها والله قبل أسبوعين لدي في المكتب، فيقول: جاءنا شاب لغته قوية جدا، كان من الشروط لغة إنجليزية. فقلنا له: يا أخي أين أنت مولود؟ وين مولود؟ قال: والله في منفوحة في الرياض. لكنه تعب على نفسه واجتهد، قال: والله لم أخرج من السعودية، وكل ما تراه الآن هنا من لغة هذه القوية كل هذا تعلم في هذا المكان، وكان هو الشخص المؤهل لأن ينال هذه الوظيفة. الشاهد أن نحن أغرقنا في قضية تعلم اللغات الأخرى. أنا لا أمانع من هذا، وتعلم لغة قوم يأمن مكرهم الإنسان ويتعلم علومهم وهي قبل ذلك، لكن نحتاج أيضا نعتني بلغتنا الأم الأصيلة التي ننقل بها محتوانا للآخرين. أنت تتعجب اليوم معاهد كثيرة جدا في بلاد المسلمين لتعلم اللغة الإنجليزية، بينما تذهب إلى بلاد الآخرين ليس هناك معهدا واحدا إلا على استحياء أو في شقة يجتمع فيها 10 أشخاص 20 شخصا. اليوم نحن أمام تحدي كبير في فتح مراكز لتعليم اللغة العربية كعدد المطاعم الموجودة في بلاد المسلمين، وسترون الأثر الكبير. أما الأمر الثالث لبناء الهوية: العقيدة الأولى، والثانية اللغة، والثالث التاريخ. اقرأوا التاريخ إذ فيه العبر ظل قوم ليس يدرون الخبر. ائتني بولد الآن بشاب في المرحلة الثانوية وقل له: حدثني عن عظماء الإسلام، اذكر لي 10 من عظماء الإسلام. هل مر بك علي بن المديني ويحيى بن معين؟ هل مر بك فلان وفلان؟ علماء مختلفين ليسوا فقط في الجانب الشرعي. ما الذي ستراه؟ بينما نحن كلنا كآباء إذا جئنا بطفل الآن وقلنا له: تشجع أي فريق؟ قال: فريقين، واحد محلي واحد دولي. طيب إيش الدولي؟ برشلونة. طيب مش اسماءهم؟ أسماء صعبة ويحفظهم بالأرقام. المشكلة ممن ليس منه والله. ابن القيم رحمه الله له كلمة جميلة يقول: والنفس لا تقبل الفراغ. النفس لا تقبل الفراغ، إن ملأتها بخير امتلأت، وإن ملأتها بشر امتلأت. الناس أولئك خدموا مجتمعاتهم،
خدموا عظماءهم، قدموهم أيها الإخوة في إعلاناتهم سواء الغذائية أو غيرها، أخرجوهم في أفلام ونحو ذلك، وضعوهم في لوحات الإعلانات في بلادهم. أصبحت هذه الشخصية شخصية مميزة في بلادهم، فانتقلت إلى بلادنا. في كوريا الجنوبية أيها الأحبة، إذا كان هناك منتج يريد أن يسوقوه في المجتمع، لا يذهبون لا للمغنين ولا إلى الممثلين ولا إلى المصارعين ولا إلى السنابيين. اليوم موضة السنابيين طبعا، يذهبون إلى أفضل معلم موجود في كوريا الجنوبية ويجعلون هذا الإعلان مع المعلم. ما الذي ينطبع في ذهن الناس؟ أن المعلم ماذا؟ هو رقم واحد في البلد، وفي داخل هذا الإعلان أن العلم هو رقم واحد أيضا في البلد. عندما يكون الذي يخرج في الإعلان هو ذلك الشخص المميز في البلد، فإن وراء هذا سر كبير أيها الإخوة لبناء المجتمعات. يا أيها الأحبة، ليس السبب أولادنا. ودعوني أقول لكم كلمة قاسية واسمحوا لي بها. يقول ابن القيم رحمه الله في كتابه تحفة المودود: وأعظم فساد الأبناء من جهة الآباء. كل خطأ تراه اليوم في المجتمع يمارسه بعض الأبناء، فالمتهم رقم واحد هو الأب، الذي ينشغل عن أبنائه وعن أسرته ولم يقدم لهم إلا الشيء اليسير. اسمحوا لي أيها الأخوة، أنا أب مثلكم، والتهمة موجهة لي كما هي موجهة لكل أب. ينبغي أن تكون الأسرة أولوية من أولوياتنا، ينبغي أن نرجع إلى بيوتنا، ينبغي أن نتعرف على أولادنا من جديد، ينبغي أن نبني حياة سعيدة مع أسرنا في داخل منازلنا. هذا الشقاق، هذا الفراق الموجود في داخل المنزل جعل هؤلاء الأبناء يعيشون في حالة مزرية أيها الأحبة، إلا من رحم الله. وبيوتنا بإذن الله تعالى بيوتا سعيدة مميزة، لكن مع هذا إذا رأيت خللا في الابن فابحث عن أب فرط في أمر ما. عندما يكون هذا الأب لا يأتي إلا لماما إلى أسرته، ولا يعرف ما الذي يجري في داخل بيته، ولم يجلس مع زوجته في عمره الزواج 16 سنة أو 20 سنة أو أقل من هذا، ما جلس معها نصف ساعة يناقش معها أمور المنزل وما الذي يجري فيه. هذه قضية خطيرة يا إخوان الكرام. نحن نريد أن نبني جيل، الجيل لا يبنى بالأماني، الجيل لا يبنى أيها الإخوة فقط الانشغال بالمال وبالوظائف ثم نعود بعد ذلك مرهقين إلى بيوتنا. التربية شيء عظيم، أنت تريد أن تنشئ جيلا، هذا الجيل يحتاج إلى من يتعب عليه، يحتاج إلى من يعطيه جزءا ثمينا من وقته في داخل المنزل. نحن أيها الأحبة أصبحت تربيتنا ردود أفعال. إذا وقعت الفتاة في قضية عاطفية أو معاكسة مع شاب أو طفل أو شاب يدخن أو يفحط في سيارته، قامت الدنيا بعد ذلك لفترة بسيطة، ثم بعد ذلك نعود إلى ما كنا عليه. الواقع أيها الإخوة يحتاج منا عودة إلى منازلنا، بناء علاقة قوية، وهذا رقم واحد. واحفظوا عني هذه الكلمة: أعظم ما يقدمه الأب لأبنائه، أعظم ما يقدمه الأب لأبنائه هو حب أمهم، هو حب أمهم. إذا كانت العلاقة متينة وقوية بين الزوج والزوجة فإن السعادة أيها الإخوة مثل العطر تنتشر في داخل المنزل. أما إذا كانت الحالة حالة هجر وفراق ونفور وعنف لفظي، وأحيانا قد يمتد إلى غير ذلك، فتأكد بأن هؤلاء الأبناء سيعيشون في حالة مزرية، وستنتقل إليهم يعني قضايا خطيرة جدا في فهم الحياة، أنهم لا يرون في هذه الحياة إلا بعيون والديهم. تذكروا هذه العبارة: من يريد أن يبني بيته بطريقة صحيحة أول ما يفعل يبني علاقة قوية ومتينة مع زوجته، والعكس بالعكس أيضا. وسترى كيف يبدأ بعد ذلك الحوار. عندما نقول حب، الحب مكون من كم حرف أيها الإخوة؟ من كم حرف يا شباب؟ حرفين، حاء وإيش وباء، يعني حوار بناء. الحب دائما أيها الإخوة حوار بناء. الناس التي تحب بعضها تتناقش بهدوء بلطف. انظر لحواراتنا، تبتدئ في أول 5 دقائق، تبدأ بعد ذلك يبدأ رفع الأصوات وغير هذا. ولهذا دائما أقول للإخوة: إذا أردتم حوارا عائليا فابحثوا عن مكان لا تستطيع أن تصرخوا فيه،
ترفعوا أصواتكم فيه، وإلا أما الأسنان ففي الداخل تأكل بعضها بعضا. هذا ليس حوارا، هذه ليست حياة زوجية. عندما يقول النبي صلى الله عليه وسلم إني رزقت حبها، انظر للتعامل اليوم من خديجة مع النبي صلى الله عليه وسلم، من عائشة عليه الصلاة من عائشة رضي الله تعالى عنها. انظر كيف يعني من أحد المواقف العجيبة، النبي صلى الله عليه وسلم كان جالسا يخصف نعله، وكان العرق ينزل من النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قال لها يا عائشة، وكان قد لبس ثوبا جاءه هدية عليه الصلاة والسلام وكان لونه أسودا، قال يا عائشة كيف ترينه علي؟ قالت والله يا رسول الله ما رأيت بياضا في سواد ولا سوادا في بياض أجمل مما أنت فيه. ما تركها النبي صلى الله عليه وسلم. قال والله يا عائشة ما سررت بكلمة سروري منك بهذه الكلمة. انظروا لهذا التفاعل أيها الأحبة، زوج يسأل زوجته عن الثوب الذي عليه ويسألها، والعرق كانت تنشد عائشة أبياتا لأبي ذؤيب الهذلي في العرق الذي كان يسيل من النبي صلى الله عليه وسلم. ما معنى هذا؟ معناه أن هناك علاقة وطيدة وقوية ومتينة. عودوا أيها الناس إلى بيوتكم، عودوا إلى أسركم، جددوا حياتكم الزوجية، ابدأوا حياة جميلة ملئها الحب والحوار والتعاون والتفاهم، وسترون أن هؤلاء الأبناء يصبحون دررا في المنازل، لأن هؤلاء مناجم ذهب، لكن من يكتشفهم؟ من يخرجهم لهذا العالم؟ من يبني فيهم هذه الهوية التي نتحدث عنها قبل قليل؟ يا أيها الإخوة، ما دمنا نتحدث عن التاريخ، حدثوا أبناءكم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، حدثوا عن الصحابة. إذا كان بعض القوم يتحدثون عن أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم بجانب سلبي، أين دورنا أيها الإخوة؟ المدافعة لا تقتضي الذي يسب الظلام 100 سنة لن يشعل شمعة واحدة، ولكن الشخص الحقيقي هو الذي يدافع. بماذا؟ بعقل، بحكمة، بتأودة، بعلم، ينزل إلى الميدان بهدوء. الذي يتكلم هنا بسلبية أنا أتكلم هنا بإيجابية، وتبني على المدى البعيد. أما الأمر الثاني فهو الانتماء. أشبه من أنا؟ الانتماء أيها الإخوة. كيف ننتمي أيها الأحبة؟ كيف ننتمي؟ ما المراد بالانتماء؟ الشعور بأنك جزء من شيء ما، جزء من الأسرة، هذا انتماء صغير. جزء من المدرسة التي أنت فيها، جزء على المدرسة. بالمناسبة في اليابان عندهم كل فصل دراسي في الابتدائي له حديقة يعتني بها الأطفال، وأي طفل حتى ينتقل مثلا ثاني ابتدائي ورسب أحد الأطفال ماذا يفعلون؟ يجعلون الأبناء هؤلاء الطلاب البقية يدرسون زميلهم حتى ينتقل معهم إلى ثاني ابتدائي. أما الطاولات فالجميع ينظف كما رأيتم في قصص كثيرة. قضية الانتماء الصغير للمجتمع، ثم للأسرة، ثم الانتماء للمجتمع بكياناته المختلفة، ثم الانتماء للبلد الذي أنت فيه، وتحافظ على سمعته، وتحافظ على كل ما يحتويه هذا البلد سواء من مقدرات مادية أو غير ذلك. عندما تشعر بالانتماء لبلدك وأنه جزء منك لن تفعل شيئا خاطئا في خارج البلاد. لماذا؟ لأن جوازك هذا يمثل بلدك الذي تنتمي إليه. وتأتينا رسائل كثيرة مع الصيف تدلنا على مثل هذا الأمر. عندما يكون للناس انتماء أيها الإخوة لن يكون هناك يوما ما أحد يقتلنا نحن، يقتلنا من خلال أحزمة ناسفة يضعها على بطنه ثم يدخل إلى المسلمين، إلى إخوانه، إلى أهله، إلى أقاربه. ما السبب؟ هو أن الانتماء ضعف عنده. والانتماء مشكلتنا الكبيرة فيه أن الناس لا يريدون أن ينتمون إلا أن تحقق لهم حقوقهم أول، ثم بعد ذلك يؤدون واجباتهم. الذي يريد أن يحب بلده أيها الإخوة ويتعامل بهذه اللغة لن ينتمي مطلقا. نحن أيها الإخوة يتخطف الناس من حولنا ونعيش في بلد آمن نحمد الله تعالى عليه. مساجدنا في أمان، أسواقنا في أمان، حياتنا في أمان. أنت اليوم بعد هذه المحاضرة وبعد خروجك من هذا المكان وتركب أولادك معك في السيارة، أجزم بأننا نحتار في نوع العشاء الذي سنتعشى. أليس كذلك؟ أليست هذه نعمة أيها الإخوة؟ يا أيتها الأخوات، ندخل إلى مطابخنا فنفتح الثلاجة الموجودة في المنزل فإذا فيها ماذا؟ مئات من الأنعام. كل هذا خير موجود ينبغي أن نتذكره. هذا في الجانب المادي، ولكن الأعظم من هذا كله أيها الإخوة هو الجانب ماذا؟ جانب الدين،
جانب الأمن الموجود لدينا، جانب العقيدة والبعد عن كثير من الخرافات الموجودة في العالم. كل هذه الأمور ينبغي أن نستشعرها وأن نعرف المكان الذي نحن نعيش فيه. نحن لسنا ملائكة أيها الإخوة، ولسنا شياطين أيضا، نحن بشر نخطئ ونصيب، الجميع يخطئ ويصيب، لكن الصحيح هو أن الخطأ ينبغي أن يصحح والصواب ينبغي أن يزاد. نحتاج إلى انتماء أيها الإخوة أيضا إلى بلادنا الذي نحن فيها، إلى مجتمعنا، إلى غير ذلك. أما القضية الثالثة أيها الأحبة، وأذكرها على وجه السرعة، من أتبع. اليوم لدينا حرب كبيرة جدا في المرجعيات بطريقتين. الطريقة الأولى أيها الإخوة، الطريقة الأولى تشويه المرجعيات، تقديم مرجعيات جديدة غير مؤهلة لقيادة الناس. هذا خطير جدا جدا. إذا رأيت مجتمعا قويا فاعلم أن مرجعياته قوية، وأنهم هم المقدمون في المجتمع. وعلى مر العصور أيها الإخوة، هذا مكر كبار يعمل في أي مكان في العالم. وأنا أتمنى أن تقرأوا كتيبا صغيرا الليلة في نصف ساعة، رجاء أن تحرصوا على قراءتي، اسمه المشايخ والاستعمار لحسني الشيخ عثمان. انظروا ماذا يوجد في هذا الكتاب، كيف يحاول الناس تشويه صورة القدوات أيا كانوا، ثم بعد ذلك ماذا؟ إبدال وإحلال قدوات أخرى تكون نموذجا للمجتمع. وهذا اليوم الموجود في مجتمعاتنا وللأسف الشديد. يأتي إنسان فارغ، لا علم، لا ثقافة، لا شهادات، لا غيرها، ثم تقوم الدنيا ولا تقعد في المول أو في السوق الكبير لأنه سيفتتح أحد المحلات. هذا خطير جدا أيها الإخوة. العلماء رحمهم الله كانوا لا يصنف الإنسان كتابا لنفسه إلا بعد أن يشهد له العلماء. واليوم شاب أصبح مشهورا ولديه 500,000 متابع في السناب أو في أي مكان آخر، يؤلف كتابا ويدعو الناس إليه، وعندما تقرأ ذلك الكتاب تجد ضياعا في داخله. ما السبب؟ نحن السبب. نحن لم نقدر هؤلاء العلماء الأفذاذ. عندما يأتي ذكر عالم في المجلس فتجد الأب ساكت والمعلم ساكت وفلان ساكت، معناه أنت تدمر نفسك بنفسك وتدمر مجتمعك. العلماء أيها الإخوة، الحكام والعلماء وغيرهم من القدوات الموجودون في البلد ينبغي أن يكونوا على رأس الهرم، لأن هذه صفوف إذا دمرت دخل الناس إلى المجتمع. فينبغي أن تكون هذه القضية واضحة في أذهاننا. المرجعية للإنسان في هذه الدنيا مرجعيتان. المرجعية الأولى مرجعية معصومة وهي الكتاب والسنة، تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا. المرجعية الثانية غير المعصومة، وهي من؟ المعلم، الأب، الأم، المعلمة، المربي، المربية، إمام المسجد، المؤذن. كل أحد منا أيها الإخوة قدوة في مجتمعه. من كان مبتلا مثلا بالتدخين، لا تدخن أمام هؤلاء الأبناء، لا تدخن أمام المجتمع يا أخي. إذا بليتم فاستتروا. هل تعلم ما معنى هذا؟ معنى أنك تحطم معنى القدوة في نفوس أولادك، في نفوس كذلك المجتمع. من ابتلي بأمر ما ينبغي ألا يظهره أمام الناس حتى يبقى صورة جميلة رائعة أمام أولئك الأشخاص. أيها الإخوة، نحن بحاجة اليوم، لدينا معركة أو لدينا احتياجان. احتياج قادة على مستوى المؤسسات وعلى مستوى الجمعيات وعلى مستوى كذا، لكن الأزمة الحقيقية ليست في القادة، الأزمة الحقيقية في قدوات. من السهل أن تجد إنسانا قائدا، والنبي صلى الله عليه وسلم عندما وصف بعض الأشخاص وصفهم بأوصاف كبيرة، وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم، لكن العبرة في ماذا؟ في المحتوى الداخلي. عندما ترى إنسان يأمر بالصدق ويكون كاذبا، يأمر بأمور خيرة ثم يكون العكس من هذا، لن يستفيد الناس منها أيها الإخوة. يقول المصطفى صادق الرافعي رحمه الله، يقول: إن ركعتين في المنزل يراك فيها ولدك تذرف عيونك في الليل خير له من 1000 محاضرة عن قيام الليل. هذا الذي يريده الأبناء. لماذا تأمر الشريعة بأن يكون الآباء لهم حظ من النافلة في المنزل؟ لماذا؟ ليقتدي بهم الأبناء. لتأتي الطفلة الصغيرة ذات 2 و3 سنوات وتصلي بجوار والدها. هذا هو القدوة أيها الإخوة. عندما نرى أب قدوة، زوج قدوة في المنزل، إذا انتهى الغداء قال لزوجته: كثر الله خيرك، الله يجزاك خير على هذا الطعام. 20 سنة متزوجين ما سمعت هذه الكلمة. ترى صناعة الأكل ليس سهلا. جرب أن تدخل المطبخ نصف ساعة فقط وتشم تلك الروائح المزعجة وغيرها، وهذه المرأة تدخل
في منزلها فقط تحتاج إلى، والله ما يحتاج طقم ألماس ب16,000 ريال، والله ما يحتاجون الله يعطيك العافية، شكرا لك. وتحتاج الرجل أيضا عندما يأتي بهذه الأكياس محملة بها يداه من سوق فلان وفلان اشتراها للأسرة، أن تقول له المرأة إما برسالة واتساب ولا رسالة عادية ولا رسالة مباشرة: خلف الله عليك وجزاك الله خيرا وأخلف الله عليك في مالك وعوضك الله خيرا. هذه الكلمة نحن كرجال، نحن كأزواج، كم لها أثر علينا. جاء أحد الأبناء إلى أبيه وقال له: أريد ريال. قال: ما عندي. قال: يا أخي أعطيني ريال، هو مال أبوك أصلا، هذا الابن. فكيف إذا كبر هذا الطفل الصغير بعد ذلك؟ نحن بحاجة أيها الإخوة أن نفعل قضية الاقتداء في المنزل. عندما يرى الابن والده وهو يقول بسم الله على الطعام، عندما يعطس أحد الأبناء في المنزل يعطس الحمد لله وكأن القوم صرع لا حراك بهم، ولا أحد يقول يرحمك الله، هذا مسلم يا أخي. بل بعض العلماء يقولون من التربية لأبنائك ألا تغتاب أحد أبنائك أمام إخوانه حتى لا يألف قضية الغيبة. ماذا أفعل؟ القضية الرابعة: من أنا تحديد الهوية أشبه، من أنا تحديد الانتماء، من أتبع تحديد المرجعية. ماذا أفعل؟ تحديد الأهداف المرحلية. لو سألتكم أيها الإخوة والأخوات ما هي أهدافكم في هذه الحياة؟ ما هي أهدافكم في هذه الحياة؟ أسئلة كثيرة أو إجابات كثيرة، كما كنت ألقيها في أماكن كثيرة، وكنت أجمع عددا كبيرا من الإجابات من الناس. إسلامنا أيها الإخوة إسلام عظيم، عندما يذكر شيء لا يأتي ويشتت الناس، لا، يذكر لهم قواعد كلية كبرى يعيشون من خلالها. عندما أقول لك ما هي أهدافك في الحياة، والكلام للشباب أيضا، وكلكم شباب ما شاء الله. أهداف الإنسان في الدنيا ثلاثة لا رابع لها، وكل شيء ستذكروه سيندرج تحت هذه الثلاثة. أما أولها فهو إصلاح الدين، وأما ثانيها في إصلاح الدنيا، وأما ثالثها في إصلاح الآخرة. هل تعلم عندما نمزج هذه الثلاثة ماذا يخرج؟ يخرج عندنا خطان متوازيان: خط عبادي يعتني بالدين وبالآخرة، وخط حضاري يعتني بالدنيا. فتركب السيارة التي من صنعك أنت وصنع قومك، وتأخذ الجوال الذي من صنع قومك أيضا وأهلك وأقاربك، وتنظر في المكيف وإذا به أيضا من صنع البلد الذي أنت فيها، وتنظر في هذه الإضاءة وهذه الخيم وهذا البيفسي وهذا القماش وإذا به أيضا من المكان الذي أنت فيه. متى نحصل على هذا؟ عندما نفهم الدين بهذه الثلاثة الأهداف، لأن هذا المزج أيها الإخوة يصنع لنا شخصية ماذا؟ عبادية حضارية، عبادية فلا تفرط في دينها، وحضارية تحرص على الجانب الحضاري في حياتها اليومية منذ الاستيقاظ إلى أن تنام. كنت مرة في إحدى الدول عند الإشارة، وكنا نسأل السيارة التي بجوارنا، وإذا بالإشارة كانت حمراء، ونسأل الشخص وبدأ يصف لنا المكان. فالسيارة يعني الإشارة حمراء، خضرت الإشارة، تمام، والرجل جالس يصف لنا المكان الذي سنذهب إليه. والله بوري واحد لم نسمعه. تصور أنك فقط تتأخر 3/4 جزء من المليون من الثانية عند الإشارة. ما الذي يحصل لك؟ شيء غير عادي، شيء غير عادي. ما الذي حصل؟ أنا دائما أقول إذا أردت أن تعرف مجتمع متحضر، عندي كذا مقياس شخصي، انظر إليهم بعد نزول الطائرة في المطار. يجلس الإنسان على كرسي ولا حرب داحس والغبراء؟ إيش هذا؟ الدرجة الأولى ليست لك أبدا. يفتحون القماش ويدخلون على العرب داخل، تمام، يعني ما يردهم إلا باب الكابتن، ولو كان مفتوح لو وصلوا له وأخذوا سيلفي معاه. إيش هذا؟ أين هذه؟ يعني ترى هذه اللمسات وإن كانت سهلة لكنها تعبر عن ثقافة عالية موجودة عند المجتمع. عندما تجد جبال تمشي وتحصل فصفص وغليص كاتبين عليها، ولا قلبي مجروح وما أدري إيش هذا الكلام؟ ينبغي أيها الإخوة، والله هذا المشهد أمامي، أنا كنت في هذه السيارة والسيارة بجوارنا، والناس والله الإشارة بعد أن كانت خضراء أصبحت حمراء، ما سمعنا بوري واحد. لو تأخرت نصف دقيقة ما الذي سيحصل لك؟
أما العبارات التي ستخرج من أفواه الناس فستجمع بالكوم بالجملة، لكن الكلام على الأشياء التي تؤثر عليك. ما معنى هذا؟ لماذا حصلت مثل هذه الأشياء؟ ما السبب؟ أنا اقتناعي الداخلي أن السبب هو المنزل، البيت، الأب والأم، لأنه كل بيت فيه أب وأم، أب أم هنا وهنا أب وأم. هذه الأسر عندما تتكاتف ويكون لديها ثقافة مشتركة، ثقافة عالية في الذوق الجمالي، الله جميل يحب الجمال، هذا من الجمال الموجود في المجتمعات. أما أن ترى مثل هذه الصور فهذه حالة عجيبة وغريبة. ولهذا يا إخوان الكرام عندنا 3 أهداف لا تنسوها، إذا تحققت ستحقق لنا الجانب العبادي الحضاري. إصلاح الدين بأمرين: إصلاح القلب وإصلاح الجوارح. إصلاح القلب وإصلاح الجوارح. أول ما نحرص على هذا القلب. قبل 20 سنة لو كان في خيمة أبها ستجد على هذا المجلس، تعرفون من؟ قبل 20 سنة 25 سنة 30 سنة من يجلس؟ عبد الله حماد الرسي، صفة الجنة والنار، صح؟ ويذكرنا بالله وبالآخرة. الآن تحصل محاضرة كاملة عن كيف تطور مخك، لا تطور المخ ولا شيء، وجلسنا في مكان إلا من رحم الله. أقصد أن هناك عناوين اليوم سيطرت علينا، اهتمت بماذا؟ بدنيانا، ولم تهتم بهذا القلب بصلاحه. ولهذا حصل هذا الخلل الذي تراه اليوم. التفريط في الصلاة ما سببه؟ ليست القضية كثرة نوم أيها الإخوة، لكن هو قلب نائم لم يستيقظ. إذا استيقظ القلب لم يحتاج إلى منبه جوال ولا إلى فلان يوقظك ولا غيره من الأمور. لكن إذا كان القلب نائما لم يعظم الله ولم يعظم حرمات الله ولم يعظم أوامر الله عز وجل، كيف يمكن أن يقوم فيصلي؟ لهذا أيها الإخوة إصلاح القلب، إصلاح الجوارح. الجوارح تصلح أيضا بشيئين: الكف والعمل. تكف جوارحك عما حرم الله وتعمل بها في طاعة الله عز وجل. ما هو أمر الله لي في يدي، في نظري، في بصري؟ تمام. عندما يأتيني اليوتيوب وأبحث عن مقطع، يأتيني المقطع الأول قرآن، والمقطع الثاني واحد مشايخ، المقطع الثالث دمار، أنزل ولا لا؟ خلي شعارك هو شعار يوسف: إني أخاف الله رب العالمين، إني أخاف الله رب العالمين. الأمر الثاني إصلاح الدنيا. كيف تصلح الدنيا؟ ب6 أشياء، ركزوا معي. إصلاح الدين أول شيء، ثم إصلاح المال. نعم المال الصالح للعبد الصالح. المؤمن رجل قوي في ماله، والمال هو جزء من بناء هذه الحياة، ينبغي للإنسان أن يحرص عليه دون أن يفرط في دينه. إصلاح الجسد، فيهتم بجسده قوة، فلا يذهب إلى أطعمة فاسدة أو أطعمة غير جيدة من الغازيات والمأكولات السريعة وغيرها. يعتني أيضا بقوة بدنه في حمايته أو في التريض ونحو ذلك. أيضا من الأشياء بعد إصلاح الدين، إصلاح الجسد، إصلاح المال، إصلاح الأسرة. إصلاح الأسرة هذا منهج كبير ومهم جدا. الأمر الرابع أو الخامس إصلاح المجتمع. الأمر السادس لإصلاح الدنيا إصلاح الأمة. بدون هذه 5 أشياء سنظل ندور في حلقة مفرغة: إصلاح الدين، إصلاح المال، إصلاح الجسد، إصلاح الأسرة، إصلاح المجتمع، إصلاح الأمة. إصلاح الآخرة ب4 أشياء: إصلاح الدين، إصلاح الدنيا، لأن الذي لا دنيا له لا آخرة له. كاد الفقر أن يكون إيش؟ كفرا يحرم الإنسان من الآخرة. بسبب ماذا؟ بسبب أنه فرط في دنياه ولم يبنيها بشكل صحيح. ولدي أنا سياسة أقولها دائما للشباب: الذي يريد أن يعيش حياة صحيحة ينبغي أن يكون مفترق الطرق عنده عمر 33. الناس في الجنة أعمارهم 33، وأنت جنتك في الدنيا في سن 33. عندك بيت ملك، سيارة ملك، زوجة وأولاد. ينبغي أن يكون هذا السن هو سن فعلا البناء الحقيقي للإنسان، عشان تتفرغ بعد ذلك لخدمة دينك ولخدمة مجتمعك الذي أنت فيه. إصلاح الآخرة بإصلاح الدين، إصلاح الدنيا، الحرص على الأمور التي تنجي من النار وتدخل الجنة وهي أركان الإسلام ال5، الحرص على الأمور التي ترفع درجتك في الجنة وهي التطوعات. أما آخر هذه ال5 أشياء القيم: ما قيمة ما أفعله، وهي القيمة الاستراتيجية. إذا لم نستطع أن نوصل هذه الأهداف ال3 فلنقل لأولادنا القاعدة العامة في الحياة أن كل عمل في رضا الله عز وجل. وذلك أعظم قيمة يعطيها الله للناس في الجنة هي ماذا؟ اليوم أرضى
عنكم فلا أسخط عليكم، فلا أسخط عليكم أبدا، فلا أسخط عليكم أبدا. يقولها الله عز وجل في الجنة. الرضا، الرضا. اجعل عندك قيمة عالية إذا لم تستوعب هذه الأمور التي ذكرتها قبل قليل. إذا جاءك نوع من العراك في داخلك، قل هذا الأمر هل يرضي الله أو لا يرضي الله؟ هل يسخط الله عليه أو لا يسخط الله عز وجل عليه؟ اجعل هذا المقياس لك. أنتم أيها الشباب إذا جاءك أمر ما وأحرجك وأقلقك في داخلك، اجعل رضا الله هو المقياس، وهو الهدف الاستراتيجي الكبير في حياة الإنسان. أيها الإخوة الكرام، عرجنا اليوم على حضارتنا في العالم الإسلامي على مر العصور، وتكلمنا عن قضايا كبرى 5، وهي من أنا تحديد الهوية، وشبه من أنا تحديد الانتماء، من أتبع تحديد المرجعية، ما قيمة ما أفعله، تحديد الأهداف المرحلية وهي 3 أهداف: إصلاح الدين والدنيا والآخرة، ثم بعد ذلك الهدف الأخير وهو ما قيمة ما أفعله، هو الهدف الاستراتيجي وهو رضا الله سبحانه وتعالى. أيها الأحبة، أختم لكم بما يلي: الحياة قصيرة والعمر قصير، والدنيا التي نعيشها لا مكان فيها للضعفاء، إنما هي للأقوياء. والإنسان أيها الإخوة إذا أراد أن يكون قويا لا بد أن يكون قوته بالله عز وجل. لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد، نجعل الله عز وجل ودين الله هو مبتغانا، فلنحرص على أنفسنا، ونحرص على مجتمعنا، ونحرص على بلدنا، ونحمي بلادنا، ونحافظ على هذا الكيان العظيم الذي تحرص كثير من الدول على أن تشوبه بمثل هذه الشوائب التي ترونها. نحن أيها الإخوة حائط صد كبير أمام كثير من الشهوات والشبهات، فلنكن على قدر المسؤولية في بلاد عظيمة تنتظر الأمة منها شيئا كبيرا. اللهم اغفر للحاضرين أجمعين يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة أن تحفظ بلادنا يا رب العالمين. اللهم احفظها بحفظك واكلأها برعايتك يا رب العالمين. اللهم نسألك في هذه الساعة أن تسدد رمي إخواننا على الحد يا رب العالمين. اللهم احفظهم بحفظك. اللهم ردهم إلى أهليهم سالمين غانمين منصورين يا رب العالمين. سدد رميهم وآراءهم، وثبت أقدامهم، ودلهم على الحق يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من حضر معنا هذا اللقاء أو سمعه بعد ذلك أو في هذه الساعة، اللهم فوفقه لكل خير، واجعله هاديا مهديا، وأصلح له نفسه وزوجه وولده يا رب العالمين. اللهم وفق من حضر معنا في هذا المجلس من الشباب يا رب العالمين. خذ بأيديهم إلى البر والتقوى، حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلهم يا رب العالمين من الراشدين، واجعلهم رسل خير وسلام لبلادهم ولبلاد المسلمين كلها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفق الحاضرين أجمعين لدعم هذه الخيمة يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الداعمين لكل عمل خير، من الباذلين لهذه الأعمال الدعوية وغيرها يا الله. شكر الله لكم أيها الإخوة والأخوات حسن استماعكم وإنصاتكم واهتمامكم أيضا، وأسأل الله عز وجل لي ولكم التوفيق والسداد، والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. في خيمة أبها، في خيمة أبها، في خيمة أبها الدعوية. أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا والأنوار بهية، أهلا والأزهار ندية، أهلا بقلوب